لفافات الروبيان بالصلصة الوردية. المقادير: ميشن رابز أوريجينال، روبيان، صلصة وردية، شرائح الأفوكادو، خس مفروم. نوزع الصلصة الوردية على رغيف الميشن رابز مالتي جرين. نضيف الأفوكادو والخس المقطع والروبيان، ثم نوزع بعضاً من الصلصة الوردية مرة أخرى، ونلف الرغيف بهذا الشكل، ويصبح كل شيء جاهزاً. إذا أعجبتك الوصفة، لا تنسى الإعجاب أو ترك تعليق أو مشاركة المحتوى أو الانضمام إلى صفحتنا.